أكلة سريعة وشكلها غريب وطعمها رهيب. بيض محشي بطريقة جديدة، لازم تجربوها. تعالوا شوفوا الطريقة خطوة بخطوة. بسم الله، نبدأ الوصفة. اليوم جبت لكم طريقة عمل ظرف البيض المحشي. والمكونات الحشوة شن هي: بصلاية، طماطاية، 6 فطر، ربع فلفلاية، 3 بيضات، ومعجون طماطة، وزيت الزيتون للقلي وعمل الحشوة. البهار هذه خليت البصل حطيته على رقم 3 ولازم اقلبه. ذبل البصل هسه نحط. هسه هذه الطماطة خليتها ويا البصل. هسه تبقى على رقم 3، ما نعليها حتى تذبل الطماطة شوية. من تذبل الطماطة نحط الفلفل الأخضر. هسه هاي خليت عليها الفلفل، وهسه نصيها من 3 إلى 2 حتى يذبل الفلفل شوية. هسه ذبل، خليت الفطر وجاي احمسه. هسه احط عليه البهارات. معجون طماطه هسه اخلطه وياه واحط البهارات وشويه ماي حتى يتداخل. حطيت عليه ماي 2 ملعقتين طعام بس، وهسه اخلطه واحمسه شويه، اخليه على 2 وبعدين اسد النار. هاي الحشوه استوت. هسه حطيتها بالشطل بالطاوه كبيره، طاوه كبيره تنفرش البيضه عدل وتتقلى. هسه هذه قليته صارت دائرية. هسه اخلي الحشوة بالوسطى واطبقها واراويكم، بس بالكم على كيفكم. الحشوة ما نحطها كلها كلش نسدها على هذا، واذا اريد نسوي بيض ثاني. البيضة حطيت حشوة ببطنها، هسه اطبقها. شوفوا زاد من الحشوة، تقدرون تسوونها بطاوة صغيرة. هاي طبقت اول وحدة، استعملت هذا بس على كيفكم بحذر. هذه طبقت الجهة الثانية بس على كيفكم. هذه طبقت. شوفوا خلوها شوي تتحمص وقلبوها بالماعون على الوجه الجواني مالت هذه. اكلتنا صارت. هاي اذا تردون هي تستعمل، حتى الجهال يحبوها، الكبار. انا والله جهالي من كانوا وصغار ياكلوها لحد الان يحبوها واسوي لهم اياها. اذا ريوق هذه تحطون اياها مربى. هاي مربى طبعا انا مسويتها مربى قشور الرقي العافيه. وهذه الاصحاب الراقيه والذواقين، واكله غريبه عجيبه. شوفوها وشوفوا شلون طيبه. هاي الحشوه الباقيه قليت بيضتين وسويت ظرف ثاني. وهاي وصفتنا لهذا اليوم. اذا عجبكم لا تنسونا باللايك واشتركوا بالقناه وتابعوني لمزيد من الوصفات السهله والمميزه والسريعة. وشكرا.